عسلامة، مرحبا بكم في سهلة مهلة. الفيديو اليوم ماهيش فيديو متاع ماكلة، c'est plutôt une nouvelle série نزيدها لسهلة مهلة اسمها زعما بالرسمي. في زعما بالرسمي باش ناخد des produits اللي هما censés يعملوا حاجات ونجربهم ونقولكم est-ce que vraiment يعملوا الحاجات هذيك والا لا. Alors زعما بالرسمي ال Silisponge تعمل blending احسن من ال beauty blender والا لا؟ هذا اللي باش نشوفوه مع بعضنا اليوم في سهلة مهلة. Donc هذا ال résultat بعد ال blending كيما تشوفوا. Bon، منعرفش يبان لكم ولا لا، mais فما quelques couches هكا تحسها فوق ال peau نتاعي، ما عجبتنيش الحقيقة l'application. الحاجة الوحيدة اللي عجبتني انه ال sponge ما تشربش بال produit برشا، معناها هكا. Donc باش تشوفوا قدامكم ال comparaison، باش نجرب نعمل blending بال Real Techniques brush.